السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم غنحضر معكم السردين بواحد الطريقة رائعه، ما تيجيش شارب الزيت وما تيطلقش الريحة في الدار. كنشدو السردين هنايا، عندي هذا moyen رقيق شويه. العطريه ديال السردين راه باينه، العطريه ديال الحوت. اللي بغى يعمرو يدير وحده على وحده، انا غنديرو غير بحال هكايا، غير بالعطريه. ندهن المقله بشوية ديال الزيت، وعندي هنايا طحين force. اللي بغى يدير الفينو حتى هو تيجي مزيان. كندير هكا وحده كنتنيها وكنبقى نستف في السردين كامل في المقله وحده وحده، صافي. وكنشعل عليه البوطه، ما كنجهدش عليه، كنقص غير شوية وكنخليه تيطيب على خاطرو. ملي كنحسو به طاب بحال كي كيبان لينا راه بدا تيتكرمل، كنقلبو، كناخذ غطايه وكنقلبها وكنعاود نقلبها في حاجة اخرى ثاني، وكنعاود نرجع على المقله يطيب الوجه الثاني ديالو. راه كيجي مقرمل، ما تيجيش هكا مزيت، كيجي بنين بطريقة رائعة. نتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا j'aime، abonner. والسلام عليكم. جربوا هاد الطريقة راه كتجي زوينة بزاف، كيجي ناشف، وبصحه والراحة.